السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده بقى ايه، هنصلي على النبي ونقول عليه افضل الصلاة والسلام. و اللهم صل على سيدنا محمد. وهنسمي الله وهنعمل محشي. اول حاجة معايا اللحمة اللي انا شحتاها ديت علشان اعمل محشي وارجعها تاني. شحتها عشان اعمل بيها اكل وارجعها لاصحابها. مش مصدقين اللي انا والله العظيم جايبه، في ناس جايبينها لي علشان عازماهم عليها يعني. هم عليهم اللحمه، ما احنا دلوقتي بنقسم، هم عليهم اللحمه وانا عليا الخضار. جيراننا يعني ايه، هم عايزين محشي بس هم اللي جابوا اللحمه عشان ما يبقاش كدابه يعني. هي لحمه خرفين، هم دابحين وجايبين اللحمه دي عشان اعمل لهم عليها محشي. وانا طبعا طلعت لهم ورق الكرنب دوت من التلاجة، وجبت لهم طبعا البتنجان والفلفل دوت طبعا هعملهولهم. هنشوف بقى هنعمل ايه يا حبايبي يا حلوين. لما اللحمه تسخن، عشان انا كنت سلقاها من بالليل وحطاها في التلاجة. هغسل الرز بقى. خلاص يا حبايبي، غسلت الرز اهو. طبعا غسلته كذا مره عشان النشا اللي فيه يطلع. معايا بقى الصلصه برضو عاملاها من بالليل. انا قلت بس ايه، علشان يبقى ايه، عشان يبقى احمر كده وجميل. طبعا الحله دي هخليها كده بقت بالصلصه، مش هيجرى لها حاجه، عشان هحشي فيها البتنجان والفلفل. الكرنب هحشي حله صغيره. خلاص يا حبايبي، حط معلقه شطه حاميه قوي. الحمد لله. نص معلقه ملح كده او معلقه، عشان احنا ما حطيناش في التوابل ملح. التوابل بقى حمرا وجميله ازاي، بس من الشطه حاميه. الحمد لله. يا ساتر يا رب، ايه ده؟ لا انا مش هحط شطه. هي ربع معلقه واحده بس. هما كده كده اللي جايين ياكلوا دول مش بيحبوش الشطه، ما بيحبوهاش، ولا ابني كمان بيحبها. انا بس اللي بحب الشطه بصراحه. معايا بقى ايه، السبع بهارات دي بقى فيها كزبره وفيها كل حاجه. معلقه سبع بهارات كمان. وهنحط كمان شويه ايه، كمون. مع ان حاطه السبع بهارات وفيها كمون، بس الكمون بيبقى ايه، بيبقى روح المحشي، بيبقى ايه حلو في المحشي يعني. بس كده. نحط بقى ايه، معايا الخضره اهي، بس اقلبها بس تقليبه كده. انا طبعا عامله رز كتير لان انا هحشي كرنب وبتنجان وفلفل، واللي هيفيد مش هيخسر يعني. أنا بحطه في التلاجة وبحط عليه كيس، يعني بغطيه بكيس بتاع التلاجة كده، وتاني يوم بعمله اي حاجه يعني، بعمله باي حاجه. معايا الخضره ديت اهي، برضو مقطعاها من بالليل، كانت في التلاجة مش في الفريزر بقى. لو هتعمليه تاني يوم ما تحطهاش في الفريزر عشان تبقى قاعده خضره زي ما هي كده. والنبي كده. يا جماعة والله العظيم، بصوا يعني أنا الواحد مش عارف يقول ايه يعني. اللي بتخش القناة ديت وأنا بروح أشترك عندها، تاني يوم بلاقيها راحت شايلة الاشتراك من عندي. طب ليه ما بتحبوش الخير لبعض؟ أنا نفسي أفهم ليه. يعني أنا راح أشترك عند واحدة وبعدين بعد ما أشترك عندها تروح شايلة الاشتراك، ليه ما بتحبوش الخير لغيرك؟ أنا عمري ما اشتركت عند حد على فكرة والله العظيم، ورحت عملت الاشتراك تاني، لغيت الاشتراك. في ناس كده ما بتحبش الخير اصلا، ما بتبقاش عايزه حد يبقى احسن منها. دلوقتي جبت البصل اهو، بصلتين متخرطين. انا بحط طبعا البصل ني زي ما انتوا عارفين، بيبقى طعمه احلى يعني. جربت دي وجربت دي. البصل اهو
وسهل يعني. انت لما تيجي تعملي التغذية هتلاقيها سهلة من غير بصل، شوية زيت كده في الحلة وتروحي عاملة القوطة في الخلاط ومسبكاها. حتى لو مش هتعملي بقى محشي مثلا، هتعملي بقى حاجة تانية بتوم تنفع برضه. ده الحلة سخنت من كتر عشان البوتاجاز ولع على اللحمة، الحلة سخنت اهو. كده خلاص يا حبايبي. هنحشي بقى ايه الكرنب الاول، عشان البتنجان والفلفل ده بيبقى سهل يعني. خلاص يا حبايبي كده جبت الحله ديت، انا فضيت منها اللحمه هنا في الحله الكبيره، وهحط هنا زيت على شويه زيت اكيد يعني. بصوا حطيت الزيت هنا في الحله ديت اللي انا هحشي فيها، وطبعا حطيت حبه يعني كويسين كده اهو، مش هتشوفوهم اهو. بصوا اهو، وحطيتهم بقى على المحشي. هنحشي بقى في الحله ديت الكرنب، بس عايزه معلقه بس يا حبايبي كده اهو. هنقلب بقى المحشي اهو، هنقلب اللي اسمه ايه ده، الرز المحشي ايه. المحشي بيتقلب في الخبز اللي انا فيها دي اهو. اهو كده خلاص الخلطه بتاعت المحشي اتعملت. هجيب بقى الكرنب كده اللي احنا مخزنينه. هو مفيش كرنب تقريبا في السوق يعني. واحده قالت لي مفيش الكرنب مفيش كرنب دلوقتي. هجيب الطبق ده علشان ساعات انا بحشي على الطبق ايه اسرع يعني. هحطه هنا كده بس ايه، البوتاجاز ده زحمه قوي. انا بقعد على الارض على فكره وبحشي، بس انا علشان ايه بصور، انا بحب اقعد على الارض قوي واقعد احشي. بصوا بقى ايه ده مخزناه. نجيب اول ورقه كده، في هنا بتاع دوت اسمه ايه العروق بتاعت دي، هحطها بس اخرطها في قعر الحله كده علشان ما يتحرقش اهو. وفي كمان كام ورقه كده صغيرين، ورقه خضرا كده احطها بس كده. هنحشي بقى ايه المحشي كده. انا ممكن احشي على ايدي، احط حبه محشي كده، حبه رز ولا ايه اهو. ممكن بقى على الطبق. بصوا على الطبق سهل ازاي. هتعملي كده وكده وتحطي الورقه من الناحيه دي ومن الناحيه دي، وتروحي لفه الصباع في ثانيه اهو. وبيبقى بقى ماسك نفسه جامد يعني، بقى بيبقى ماسك نفسه مش مفرول ولا اي حاجه. فالطبق او الصينيه او اي حاجه بتحشيلك بسرعه يعني، بتسرعي الحاجه، بتسرعي بسرعه. بصي اهي كده وكده على طول اهو. وما تقعديش بقى ايه تقعدي ايه طول النهار، لا. وعلى الايد وعلى الطبق سهل يعني، الاتنين اسهل من بعض. بس على الطبق بتهيالي ايه يعني ايه الطبق بيخلي الصباع ايه ماسك كويس مش مفرول. هحشي بقى كله على الطبق وارجع لكم تاني. خلاص يا حبايبي حشيت المحشي اهو. ما جاش يعني ايه، جه اتعمل كله، بس ما عدا ايه كان ناقص صف يعني ايه، صف هنا. فده عرق دوت بحطه فوق المحشي كده يعني، ناقص الصف دوت. حلو. ما احنا هنعمل بقى بتنجان وفلفل اهو كتير، كيلو ونص بتنجان ونص فلفل اهو. غسلته طبعا غسله حلوه. وهنروح نجيب بقى ايه اللحمه اللي احنا شحتينها دي احنا هنشمها وهنرجعها تاني بصراحه ده ايه بقى لما كل اتنين جيران يشتركوا في كيلو لحمه واحده تجيب اللحمه وواحده تجيب الطبيخ حلوه الفكره دي، كله هياكل لحمه وطبيخ.
بعد كده هيعملوا كده، ما تخافوش يعني. في جيران كويسه وجيران زي الزفت، استغفر الله العظيم. خلي بالكم يا ولاد من الجيران، خلي بالكم، خلي بالكم، عشان احنا شفنا المرار كله والله العظيم يا رب. احنا شفنا المرار كله. انا ابني كان بيلبس فردة بيطلع الشقة اول لسه يقلع فردة الشوق لا مؤاخذة الجزمة، ينزل بفردة واحدة يجري يعني من الشقة. ليه؟ عشان في واحدة حلوة ربنا يجازيها كل ان شاء الله، يجازيها باللي هي بتعمله ان شاء الله. عامله لنا عمل بالتطفيش، كل يوم الاقي تراب على السلالم، يعني الاقي التراب على السلم زي الكوم كده. مره حمامه مدبوحه، مره حتى الفايبر اللي بيناموا عليه والله العظيم مره لقيت فايبر اللي هو الابيض ده بتاع المخده. مره تانية لقيت كان في حمامه مدبوحه كده والقطه مش جايه جنبها. يعني انا لو القطه جايه جنبها مثلا كنت قلت القطه مثلا جابتها من حته، دي مذبوحه دبح. والله زي ما بقول لكم والله العظيم الوليه دي اذتنا اذى. جيراننا طبعا هم كل الشيوخ اللي انا جبتهم هنا في الشقه قالوا لي ده جيرانكم، هم واحده من الجيران يعني. طب انا والله ما باذي حد والله، ولا بقى اللي بخبط على حد ولا ليه دعوه بحد. بس تقولوا ايه بقى يعني، في ناس بقى ايه قلبها اسود، بتحقد على الناس وبتغير من الناس، ما تعرفوش على ايه يعني. فخلي بالكم قبل ما تطلعوا من الشقه حصنوا عيالكم. يعني ايه، ابنك حطي ايدك على ظهره كده وقولي حصنتك بكلمات الله التامات من شر ما خلق قبل ما ينزل من الشقه. كده يعني. احنا خلي بالكم بقى، في جيران كويسه وفي جيران ما تضمنيش ان دي تبقى كويسه ولا زي الزفت. انا بعامل الناس كلها كويس والله، بس معرفش دي يعني بتأذينا ليه، اللي بتعمل كده بتأذينا ليه مش عارفه. حسبي الله ونعم الوكيل. بيأذي مسلم يا رب. تراب ونيلة استغفر الله العظيم، جايبينه من التربة ليه؟ عشان تأذي ابني، علشان قلبي يوجعني على ابني. واحدة فيهم قالت لي اللي هتعمل لك ديت مش هتعمل، اللي هتعمل دي مش هتعمل لك انت، هتعمل لابنك علشان قلبك يوجعك عليه. شفتوا بقى الكلمة ازاي جت ازاي؟ يعني عايزة تعمل لي لابني انا علشان انا قلبي يوجعني على ابني. طب ليه الأذية؟ ليه توجعي قلبي على ابني؟ وليه مش انت معاكي زيه؟ ما انت معاكي زيه، حسبي الله ونعم الوكيل. بصوا على السلالم وانتوا خارجين، بصوا على عتبة البيت، ما تنزلوش الا لما تبقى معاكي كيس ملح. رش الملح على السلم وعلى العتبة. اعملي ميه بقرآن ورشها في الارقام، اقري عليهم سورة الفاتحة وآية الكرسي. وفي 3 آيات كده حلوين قوي، وقدمنا إلى بسم الله الرحمن الرحيم، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناها بقى منثورة. وفي الآية التانية ولما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. والآية الثالثة بقى فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. والآية الثالثة وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. اقريهم على مية وحطيهم ورشيهم في الأرقام بتاعت الشقة. والسلم حطي في الأرقام برضو كلها بتاعت السلم ملح خشن، ملح رشيد. احنا والله لغاية دلوقتي ابني تعبان والله من الأعمال القذرة اللي بتعملها دي. مش عارفة هي هتستفاد ايه غير النار اللي هي هتاخدها ان شاء الله. هادي الجيران مش عارفين، انا مش عارفة دلوقتي عملت لها ايه لغاية دلوقتي، يعني انا مش فاهمة. بس حسبي الله ونعم الوكيل. يعني ايه عايزة تطفشنا؟ كل ما نجيب حد يقول عايزة تطفشكم من البيت. عايزة تطفشنا ليه؟ احنا عاملين لها ده بيت ابويا، يعني ده بيت ابويا وانا ساكنة وقاعدة في شقة ابويا توفى وانا قاعدة فيها انا وابني. دي واحدة ساكنة عايزة تطفشنا من البيت؟ مش هقولها الا حسبي الله ونعم الوكيل فيها. بس قعدنا الاعمال القذرة والله الحمد لله. والله جبت شيخ كويس
هو اللي خلى ابني يمكن يقعد شويه في الشقه، عمل له زيت زيتون ودهن له جسمه بيه، لولا ما الواد قعد شويه في الشقه، بس لما بيجي ينام برضه بيبقى تعبان. مفيش فايده، ان في طبع ما بيبطلوش، ودي مؤذيه، ربنا خلقهم لحطب جهنم عشان يأذوا الناس، وان شاء الله في النار. بصوا يا حبايبي، انا حطيت بقى ايه شويه زيت هنا، وحطيت هرص بس اصفي بتنجان وعليه الفلفل والبتنجان، هرجع لكم تاني. خلاص يا حبايبي، حشيت المحشي اهوت، يبقى كده عملنا البتنجان اسمه ايه دوت والكرنب. معايا واحده مرقه دجاجه احطها كده على بقيه الشوربه، لان انا خدت شويه شوربه همت هعمل بيهم ملوخيه. طبعا هعمل ملوخيه، جايبه كيلو ملوخيه، كيلو علشان يكفيهم يعني. لا عامه بنعمل نص كيلو بيقعد 3 ايام. اللي عايزه بقى تشوف اللي عملت لها السحر تعمل ايه بقى، الشيخ قال لي تقرا سوره الضحى على وضوء بالليل وهي نايمه على السرير، يعني تكون متوضيه ومصليه مثلا ركعتين ولا كده، المهم يبقى على على وضوء، على طهاره يعني. وبعدين تقول الله بعد ما تقرا سوره الضحى، تقول اللهم بحق هذه السوره الشريفه الطاهره المباركه توريني اللي عملت لي السحر، اللي اذتني وعملت لي السحر، والله العظيم هتشوفها في الحلم. عشان انا عملت كده 4 مرات وشفتها، هي فعلا من الجيران، بس بتقول ابدا ما انا نقرت يعني، بس انا سايباها على الله. والله الله اعلم هي ولا مش هي بقى، ربنا يتصرف في الاذان. بس انتوا قروا سوره الضحى وهتشوفوا الحلم، هتشوفوها في الحلم، بس يكون على وضوء وعلى طهاره. كده حطينا الشوربه اهي، الصلصه في الشوربه ولا ايه، معلقه صلصه لازم كده، وهنا مع نص معلقه بيكنج باودر. ايه البيت عماله وسنينها ده باين عليه، اثر عليا انا. بيكنج باودر ايه، 7 بهارات، وهنا ايه نص معلقه ملح او ربع يعني، ايه عشان ما يملحش قوي، عشان ما حطيت مرقه دجاج. هنشوف الحياء بتاعه يعني، شوفي برضو الحياء بتاعه مالح عادي، انت هتعرفي. وبعدين حبه كمون كمان، اهم حاجه الكمون الجميل ده في المحشي بيبقى حلو، ربع معلقه كمون. وهنسيبها لما تغلي، واول ما تغلي الميه الشوربه هنروح مشربين بها المحشي ومولعين عليه. خلاص يا حبايبي، الشوربه عملت اهيت، نسقي بقى المحشي كده. الميه بقى اللي انتوا تقروا عليها قران دي ما تسموش عليها وانتوا بتشربوها، يعني اللي تقرا قران على ميه وتيجي تشرب ما تسميش عليها، عشان ايه لا قدر الله لو في اعوذ بالله اعوذ بالله يعني سحر ولا حاجه. طبعا احنا بنسمي على الاكل وعلى الميه علشان الشيطان ما ياكلش معانا، احنا مش عايزينه بقى ايه، عايزينه يشرب الميه اللي فيها القران دي. في ناس بيقولوا سموا، لكن طب انت بتمنعي لما تسمي هتمنعي الميه اللي انت بتشربيها ديت عنه، لا ما تسميش. حسبي الله ونعم الوكيل. انا حبيت اقول لكم بس ايه، عشان احنا اتاذينا كتير قوي يا جماعه، اتاذينا يعني. خلاص انا شربت ديت كده الحمد لله اهي. هنجيب بقى التانية. بصوا انا بقى جبت ايه، جبت كرنب من التلاجة وكملت الحله، صعبان عليا ان انا احطها ايه من غير ما اكملها يعني. هنحط بقى ايه الشوربه كده وهي بتشرب لغايه اخر ايه، لغايه اخر صباع يعني، بس خلاص. سامعين بيتشرب ازاي، وفضل حبه شوربه برضه، ممكن ناكلهم برضه ايه، والله العظيم ساعات بحطهم على بتاعه الملوخيه، والله بتبقى تحفه، مش بيبقى فيها كمون وحاجات بتاعه المحشي، بس بتبقى طعمها جميل برضه. خليهم لو احتاجنا للملوخيه هنعملهم يعني. كده شربنا المحشي لغايه اخر صباع، طبعا نولع عليه. طبعا يوم المحشي ده الدنيا بتبقى كلها مزروطه من اولها لاخرها، من اول البوتاجاز لغايه المطبخ كله. بعد ما اخلص بقى بغسل البوتاجاز وبغسل المواعين كلها. طبعا دي اللحمه انا طلعتها هي كلها عظم، ما اعرفش هياكلوا فيها ايه، لا بس فيها لحمه يعني ملبسه، لان هي دي بتاعت خروف، هما باين دبحينها في البلد وجايبينها.
شفتوا بقى، هم عليهم اللحمه وانا عليا المحشي يعني هنعمل ايه؟ لو كنتوا بقى استفدتوا من الفيديو معلش بقى ممكن تعملوا لي لايك واشتراك في القناه، عشان اي معلومه كده اعرفها هاجي اقولها لكم. طبعا البوتاجاز اتنيل بنيله من الصلصه ومن الرز وكل حاجه، كل ده هيتعمل بعد المحشي ما يخلص. هجيب بقى الملوخيه اغسلها طبعا واعملها. بصوا يا جماعه المحشي مفيش ولا صباع فات، حتى ما حطيتش الشوربه اهو ولا طبق ولا اي حاجه، محشي زي ما هو اهو. دلوقتي بقى هو اتشرب هوطي عليه. بصوا يا حبايبي كده المحشي استوى اهو. تعالوا كلوا والله ما في ولا صباع فك، ولا صباع فك من الحله. بصوا الحله عامله ازاي، يعني لما بيجي يحطوا الشوربه مثلا بتلاقي الصوابع جاريه في حته تانية. لا يقول لك حط طبق، وساعات انا بحط طبق بصراحه، بس دوت معرفش اول مره اعمله كده ما بيفكش. هو كده المحشي استوى دوت، البتنجان والفلفل اكيد استوى برضه. هعمل بقى الملوخيه وخلاص. بس يا حبايبي بستوي بستويت ايه بس المحشي البتنجان استوى اهو. بص عاملين ايه، استوى بقى جميل اهو. بص عامل ايه من جوه، رز مفلفل اهو جميل. وده ايه الفلفل. رايكم بقى في الجمال ده يا ولاد. وادي بص الصوابع عامله ازاي. طبعا انا مش هحط دلوقتي لان ايه احنا لسه بدري يعني، وفي واللي هيجوا معزومين على المحشي مش هيجوا دلوقتي. بس اوريهولكوا بقى ايه. بصوا ملفوف ازاي. عايزاكم بقى تعملوا لي لايك واشتراك في القناه بقى يا حبايبي. والمعلومات اللي انا قلت لكم عليها ايه طبعا ايه زي ما انا قلت لكم ايه، هتقروا ال5 ايات الصورتين والثلاث ايات اللي انا قلت لكم عليهم على ميه، وتشربوهم من غير ما تسموا، تشربوا منها من غير ما تسموا، والباقي ترشوا في الارقام. وشوفوا اولادكم لو الواحد عيل تعبان ووديتوله الدكتور وما عندوش حاجه بقى دوري على الحاجه التانية دي. ممكن تكون واحده غيرانه منه، واحده حاقده زي ما احنا شفنا كده. انا ابني قعد يجي 12 سنه وانا عماله اقول ده تعبان تعبان، وفي الاخر لقيت الحاجات دي على السلالم، عرفت ان ده بقى ايه مش تعب، ده سحر. وحسبي الله ونعم الوكيل في كل من سكن جسم مسلم. حسبي الله ونعم الوكيل في كل من سكن جسد مسلم. قولوا كده، قولوا حسبي الله ونعم الوكيل في كل من سكن جسد ابني. حسبي الله ونعم الوكيل في كل من سكن جسد اي مسلم. ولما تشربوا الميه طبعا مش هتسموا عشان ما يحجبش الميه عن اعوذ بالله يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن لما تاكلوا عادي. لو استفدتوا بقى من الفيديو دوت متنسوش الاشتراك في القناه. واللي بتخش تشترك وتطلع ديت والله انا عمري ما دخلت عند حد اشتركت وعملت العمله اللي هما بيعملوها دي. بصوا المحشي عامل ازاي يا حبايبي. تعالوا كله. طبعا انا حطيت الملوخيه غسلتها غسله حلوه وحطيتها تحت المروحه يعني عشان تعمل شويه تنشف حبه يعني. هروح دلوقتي عشان اخرطها بقى واعملها. يعتبر كده الفيديو خلص، بس برضه هوريكم الملوخيه. يعني لو خلص دلوقتي خلاص يعني، عشان ساعات بيقطع حد بيتصل بيا يروح الفيديو قاطع. المحشي اهوت جميل في منتهى الجمال والله. تعالوا كلوا. طبعا يا حبايبي حطيت طبعا ما حطيتش الملوخيه كلها، حطيت لغايه ما الشوربه لغايه ما تحطي بس ايه لغايه ما الشوربه. استنى يا محمد. هنا بقى هنكشر الملوخيه يا حبايبي. حطيت طبعا سمنه هنا، وهنا دقيت الثومه بالفلفل اسود والملح.
هنصفرها بس، مش هنخليها تتحمر قوي علشان ما تبقاش ممررة. احنا بقى هناخد نص معلقة كزبرة ناشفة كده، معلقة كزبرة تتحمر مع الثوم. خلاص يا حبايبي صفرتها اهي زي ما انتوا شايفين كده. طبعا نصها اتحط عشان انا ايديا معوجة، والنص التاني اهو كده. بصوا الخضار بتاع الملوخية جميل ازاي، والله جميلة الخضار. الملوخية الجميلة دي، شايفين الملوخية التليفون كان هيقع في الارض ده عشان خاطر الملوخية حلوة كده. دلوقتي يا حبايبي بقى نحط المحشي كده دي زي ما انتوا شايفين كده. نحط كله طبعا. الجمال بتاع المحشي الجميل ده. هناخد طبعا شوية الصوابع دول علشان ايه، شوية رز في الحلة. طبعا هنحمر اللحمة اللي احنا شحتنا. احنا بصراحة هنصور بيها ونرجعها تاني اللحمة دي عشان ما تبقوش عارفين رايكم في المحشي الجميل ده. تعالوا بقى كلوا يا حبايبي محشي ولحمة. بس المحشي التاني بقى خلاص الحاجة دي فضيت اهي، بس فيها شوية رز كتير. الحلة فاضية اهي مش محروقة طبعا ولا حاجة. محمد طبعا المحشي ده خلاص اهو، بصوا ولا لزق في الحله ولا اي صباع لزق، هو كان فيه بس حبه رز نازلين من المحشي. وده بقى المحشي التاني بقى. ده بقى المحشي التاني اللي هو الحله الحله بتاع الكرنب اللي هو حلو، طعمه حلو برضه يعني. شايفين الحله مش لازق فيها اي حاجه. تعالوا يا حبايبي اتفضلوا بقى معانا محشي جميل. ممكن بقى لو عايزه تسخنيه مثلا، انت مثلا حطيتيه كده في الصواني عايزه تسخنيه، ممكن تحطيه في الفرن حبه، تحطي عليه شويه سمنه صغيرين كده وتحطيه. ادي البتنجان اهوت والفلفل. طعمه جميل جميل. ودي بقى اللحمه طبعا هنحمرها ونحطها معاهم، بعد ما نحطها هنرجعها تاني لاصحابها.
بس دلوقتي بقى يا حبايبي اقول لكم تعالوا اتفضلوا محشي ولحمه وملوخيه. ايه ده، نسينا الملوخيه والله. بصوا الملوخيه بقى الجميله بتاعتي دي، محشي ولحمه وملوخيه. لازم الملوخيه جنب الاكل، لازم الملوخيه. جمال. لحمه وملوخيه ومحشي. احنا بنحب نعمل ملوخيه جنب المحشي. دلوقتي بقى اقول لكم يا حبايبي تعالوا اتفضلوا واشوفوا وشكم على خير، والسلام عليكم ورحمه